ايه تماما، هو هذا باش كبرنا. ولكن واش هاد الجوج بحال بحال؟ هاد la vidéo صدمه، كملوا معايا حتى الاخير عرفوا شكون هو احسن. الحاجة الاولى اللي ديما بغيتكم ديروا في بالكم ان واخا تكون على نفس la marque، هذا ما كيعنيش ان هذا ال produit هذا راهو بحالو بحال هذا. الحاجة الثانية، ما كندوش نهائيا على الثمن. واحد ال produit اللي هو غالي ما كيعنيش انه راه فعال وانه راه امن على واحد ال produit اخر اللي هو رخيص. هادشي جوج قواعد خصنا نديرو بهم. كما لاحظتوا معايا نفس la marque، ولكن واش هذا بحال هذا؟ طبيعة الحال لا. واحد فيهم زوين وبزاف، امن، التنقيط ديالو زوين بزاف. هادشي اللي غنشوفو في هاد la vidéo هادي، كملوا معايا حتى الاخر. نبداو بهذا، هذا لجميع انواع الشعر. هذا شخصيا كنستعملوه، كما لاحظتوا راهم مزي، هذا باقي جديد باقي مسدود، فقط هكا باش ندير واحد المقارنة. هذا لجميع انواع الشعر، هذا للشعر الجاف متضرر. هذا حنا دابا كما قلت لكم la marque بحال بحال، ولكن واش التنقيط؟ لا. هادشي اللي غنشوفو هنايا، غنقلبو نشوفو المكونات ديال كل واحد. المكونات هنايا الصراحة الكتبة صغيرة بزاف، مهم انا قلبت عليهم. المكونات تقريبا بحال بحال، واحد المكون هو اللي فيه الفرق وهو اللي دار لينا الفرق في التنقيط. دابا غنسكانيه معكم وغتشوفوا معايا شكون اللي احسن. ونبداو بهذا هو الاول. انا غنسكاني معكم ال code-barres ديالو. النقطة هي هذه 700، نقطة خايبه. المكونات الاخرين ما فيهمش اشكال، واحد المكون هو اللي داير الفرق، مكون واحد انا غنهضر لكم عليه هو هذا الاول، هذا ال methylisothiazolinone. هذا المكون كيعادل التاثير تاع البارابين، الى لاحظتوه هو عبارة على conservateur، يعني مادة حافظه كتزاد في هاد المواد هكا التجميليه. كيعادل كما لاحظتوا، ها هو راه قال لك انه remplace ال parabène. ال parabène عارفين الاثار ديالو الخايبه، مسرطن الى غير ذلك. بالاضافة انه كما كاتبين polluant، غير انه ملوث، راه irritant كيهيج الجلد، بالاضافة الى انه allergène، يعني كيتسبب لنا في الحساسية. من الاحسن اننا نتفاداو هذا النوع هذا. دابا غنشوفوا من نفس la marque هاد النوع اخر. هذا التنقيط ديالو زوين زوين بزاف، ممكن تستعملوه بلا حتى شي اشكال، 50%. وصعيب صراحة نلقاو شي شامبوان اللي التنقيط ديالو هكذا مزيان بحال هذا. ديك المادة هي اللي ما كايناش، وراه لاحظتوا لو ان هذاك الاولاني ما كانش فيه غادي يكون حتى هو زوين وبزاف. الاشكال كما لاحظتوا في مادة وحده درت الفرق. كنتمنى فعلا انكم استفدتوا في هذا la vidéo وبان لكم شكون اللي مزيان شكون اللي ما مزيان. انا اكتفيت بهاد جوج انواع، بغيتو نقارن لكم انواع اخرى من نفس la marque قولوها ليا نحطها لكم. وإلا بغيتو فيديوهات مفصلين على les marques ديال les shampoings، راه déjà حاطه في القناة مجموعة من les فيديوهات، مجموعة من les marques اللي هضرت عليهم ودرت لهم التنقيط ديالهم وقلت شكون هو اللي احسن. رجعوا الفيديوهات راهم كاينين، وما تنساوش abonner باش يوصلكم كل جديد.